السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من الفيديوهات اللي كتقدم لكم اسيورونس افريكاسيور. كنشكركم بزاف على لي كومونتير ديالكم وعلى لي جيم والتشجيع اللي كتشجعوني واللي كيخليني انني نزيد نحط دي فيديو اكثر واكثر. بالنسبه للفيديو اللي فات كنت قريت عليكم بعض لي كومونتير، وكما شفتوا اغلبيه الناس طلبوا مني باش اني نعاود نهضر لهم على سينيستر. كنت ديجا هضرت عليه في فيديو، ولكنني هضرت عليه بزربه دغيا مزنان. دابا غادي نحاول نهضر لكم عليه بالديتاي وغنجزئو كل ايتاب غنحطها لكم بوحدها باش هكا تكونوا باش هكا تفهموه مزيان ويكون واضح. واللي ما فهمش ايتاب يسولني فيها في كومونتير ولا يدخل عندي الانستغرام وتما غادي نشرح لكم اكثر. كما قلت لكم الانستغرام ديالي غتلقاو ان شاء الله في كومونتير لتحت. غادي نبداو باول حاجه في سينيستر. اول ايتاب فاش لو كليون كيعيط عليك كيقولك انا وقعت لي حادثه، انت اوتوماتيكمون خصك تسولو اشنو وقع لك باش تعرف ان النوع ديال الحادثه اللي وقعت لهاد لو كليون، وباش هكا تعرف فين غادي تصنفو وتعرف لو ديلي ديكلاراسيون اللي غنهضروا عليه وتعرف كيفاش ديكلاريه و ان ميم طون كيفاش تورينتي هاد لو كليون. نبداو على بركه الله. غادي نهضروا على كل سينيستر، كل حادثه كيفاش وشنو لي دوكيومون اللي كنحتاجو، وغادي نهضر على لا دوري ديال ديكلاراسيون ديلي ديكلاراسيون اللي ما خصوش يفوت. غنبداو باول حاجه لو فول. الا قالك لو كليون راه تسرقات ليا الطوموبيل، خاصك تعرف بان الديلي ديال ديكلاراسيون اون كاد فول هو 24 ساعه، ما تفوتش 24 ساعه. في لي دوكيومون غادي نحتاج البيفي ديال البوليس اولا ديال الجندارم، هما اللي غادي نحتاج. كنعيط على لاسيستونس ديالي اولا على سيرفيس اللي مكلف بلي سينيستر وكنقول له راه وقعت حادثه لو كليون فلان فلاني، كنعطيه الماتريكول ديالو كيطلعوا وقع له مثلا لو فول البارح اولا اليوم بالعشيه. واضح؟ هذا في لو فول. كيقول لك شنو عنده الدوكيومون دو باز، تقول له عنده بيفي ديال البوليس ولا ديال الجندارم. ضروري يكون بيفي ديال البوليس ولا ديال الجندارم في ظرف ما يفوتش 24 ساعه، وتا لاسيورونس ديكلاري لها في ظرف ما يفوتش 24 ساعه. نتمنى تكون واضحه. غادي ندوزو دوماج او فييكول. ديجا هضرنا شنو هي دوماج او فييكول. الديكلاراسيون ما خصهاش تفوت 5 ايام. كيعيط على الكليان راه خرجت لقيت الطوموبيل ديالي مضروبه. امتى؟ الا قالك مثلا في الاول شهر 7 اور دالي ما داخلاش، خصك تعلم في ظرف ما يفوتش 5 ايام. لي دوكيومون اللي غنحتاج، غادي نحتاج سوا ديكلاراسيون سور لونور، كيكتب واحد ديكلاراسيون بيدو بانه راه خرج مثلا لقى الطوموبيله ديالو مضروبه نهار فلان فلاني في ظروف غامضه ولا ضربها له شي واحد. المهم تيكتب كيفاش وقعت له الحادثه. غنحتاج بيفي. الى ماشي غنحتاج ديكلاراسيون والبيفي، لا غنحتاج سوا ديكلاراسيون سوا البيفي سوا كوستا. دونك وحده في هاد الثلاثه هادو هما اللي غادي نحتاج. البيفي الا كنت تقاس انا وشي واحد وجاو البوليس ولا الجندارم وداروا لنا بيفي، سينو الا كنت تقاس انا وشي واحد وعيطنا على الكونستاتور دار لينا كوستا. هادشي اللي غادي نحتاج. انت الكليان فاش كيعيط عليك كتسولو اشنو عندك كوم دوكيومون دو باز، واش البيفي واش الكوستا ولا راه عندك ديكلاراسيون سور لونور بانك راه الطوموبيل ديالك تقاس. واضح؟ لانسوندي الديكلاراسيون فيها حتى هي 5 ايام. الا تحرقت ليا الطوموبيل خصني نديكلاري في ظرف ما يفوتش 5 ايام، ويكون عندي بيفي ديال البوليس اولا ديال الجندار. دابا انا كنقول لكم غير لو دوكيومون اللي غادي نحتاجو، من بعد عاد نقول لكم كيفاش لا بروسيدور كتمشي. عندنا بغي د كلاص الا تهرس لك الزاج خصك تعلم في ظرف ما يفوتش 5 ايام. غادي نحتاج يا اما البيفي ديال البوليس ولا الجندارم الا كنت درتو، سينو غنحتاج كوستا، سينو غنحتاج ديكلاراسيون سور لونور بان راه الزاجه تهرست ليا. دونك البيفي اولا الكوستا الا كان تقاس مع شي واحد درنا كوستا اولا ديكلاراسيون سور لونور. دابا غندوز لا كوليزيون ديكلاراسيون حتى هي ما خصكش تفوت 5 ايام. كيكون عندنا فيها البيفي اولا الكوستا. هذا هو الفرق ما بين لا كوليزيون دوماج فييكول. دوماج فييكول قلنا واخا تكون عندنا ديكلاراسيون سور لونور نخدموا بها، الكوليزيون لا
الا ما كانش عندي البيفي اولا الكوسطا ما غاديش نتعوض، خصني ضروري بيفي اولا كوسطا عاد نتعوض. نتمنى تكون واضحه. اذا هاد الحوايج هما اللي كنستعملوا بزاف. الديكلاراسيون خصها تكون 5 ايام سوف لو فول ديكلاراسيون خصها تكون في 24 ساعه. نتمنى يكونوا لي ديلي واضحين، لي دوكيمون اللي كنحتاجو حتى هما نتمنى يكون واضحين. في الفيديو الجاي ان شاء الله باش ما نطولش عليكم غادي نهضر لكم على كل وحده كيفاش دابا ديكلاريناها، حنا هضرنا على الديكلاراسيون كيفاش كنديروا لها السويفي ديالها صافي. نتمنى الفيديو يكون واضح، واذا كان اي تساؤل حطوه ليا في كومونتير ولا تواصلوا معايا عبر الانستغرام، وكنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم.